اهلا البنات، اهلا. هذا وين طليت عليكم، انا ما كنت باغية ندير live، هبلتوني. كارولين وين راكي؟ كارولين وين راكي؟ راني كارهه في الدار. وين غادي نكون يا البنات؟ زعما وين غادي نكون؟ في الدار. معايا رب الفورمة، حنانتي خرجت عليه. معايا انا رب الفورمة، حنانتي خرجت عليه. شوفوا شو راهم جايبين. ليكي راهم جايبين، رسلوا لي fond de teint نجربها، خليها حتى الغدوه نجربها هذه ال fond de teint اللي رسلوها لي. شوف راهم جايبين ليمونه. او la marque تاعي، la marque المفضلة تاعي. ما جايبين حتى حاجة جديدة. اونلي هذاك. انا نبغي كي يرسلوا لي les tests. خلي من بعد نقعد نقراهم. رسلي لي غير test تاع fond de teint واحد. شتو مشحاحين، والله مشحاحين. راه عاطين لي 25%، 25% ندسها نشوف شنو نروح نجيب الزهي حالتي. زعما بدا يخدم في الكوزينة اختي، غادي تنباع كل واحد يشوف طريقو. واش من الفايدة تخدمي الكوزينة وما كيش مرتاحة اختي؟ ما عندها حتى فايده. مدام حكينا شي صوالح ما غاديش تحكوا في ال social media، mais madame كل واحد شاف طريقو. اليوم ما تلاقيناش، تلاقينا البارح بصح. اليوم في التليفون كان اخر قرار واخر، يعني ça y est نحى لي ال abonné من الانستغرام، نحيت لها ال abonné من الانستغرام. والسلام عليكم. كل واحد دروك يعيش حياته. ربي يعوضك احسن منها. الحمد لله يا ربي، جات غير كيما هكا، جات في موقف يعني تاع كوزينه، يعني هذا من كان جا ماصو هو اللي فركت لنا هذه العلاقة. والله العلي العظيم الحمد لله يا ربي، جات في موقف يعني ما يستاهلش، والله ما يستاهل هذا الموقف تاع نهار اليوم. يعني بسبب الماصو كل واحد راح شاف حياته. المهم نقيت داري اليوم، غسلت ال chambre تاع بناتي، قلعت لهم هذيك الكوات غسلتها لهم. عندي واحد القش لمت كاع قش ما نسحقهش، خاطرش لا غادي نرحل ان شاء الله بربي للنرويج، وكي نرحل للنرويج مانيش باغية ندي معايا قش بزاف، خاطرش مانيش باغية نخلص كل ما يوزن القش بزاف كل ما نخلص اكثر. نوريكم شنو درت اليوم في الدار. عادي راني نقيت قش بناتي، شوفوا راه كلش منشور، شوفوا قلعت كاع هذوك الغلافات تاع الكواتات، شوفوا زدت هنايا راني غسلت القش، زدت هنايا راني شوفي قلعت لهم كاع الكوات، قلعت لهم المخايد، قلعت كلش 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 غسلته باش من بعد كي يجي كلش سهل عليا في الرحلة. زدت دخلت للخزنه هنايا خملت كلش، شوفوا ما شاء الله كي طبقتها وكي ستفتها، شوفوا قولوا ما شاء الله. شوفوا اليوم واش درت النهار كامل، شوفوا اي حاجة صغيرة من تاع يوريد راني دسيتها الفوق في هذيك الوسمه الفوقانيه الزنزونه، وتاع زنزونه راني درتهم في شكاره غادي نقيسهم. شوفوا كيفاش خملت اليوم ما شاء الله. راهم راقدين هنا يا بناتي، ها راهم من راقدين. المهم شوفوا هذا كلش غادي غدوه ينقاس، كلش كلش كلش. شوفوا لقيت عندي دوايات périmés بزاف، شوفوا هذا وغادي نزيد نلمد عليها نهار خبرك وين نروح نقيس، نروح نقيس نهار 3. خلوني غدوه الصباح نوض بكري ثاني نزيد نلم. دوك نشوف لازم لي هذا الخزانة نخملها. شوفوا الليلة نسهر عليها، انا صايرة حرم عليا النوم البنات. هذه الخزانة الليلة في الليل نسهر عليها، نشوف شنقيس منها الداخل، مع اللي راهي خاوية ما فيها والو، بصح داك نشوف كاش هكا فاتورة تقدم ولا كاس ولا حقدم. زدت هنايا مسحت نقيت كلش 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 اختي كلش. بقى لي الكوزينة، الكوزينة غادي ندير لها قاعدة، عندي غير طباصيه اللي لكم ضارين تشوفوهم، ما عنديش قش بزاف انا في الكوزينة باش نرمي. شوفوا هذوك اللي ندير فيهم الكاطو الكيك، هذا اللي هنا اللي ندير فيهم اللحم ندخل فيهم طباصايه، ما عنديش صوالح يتقاسوا بزاف. وهنايا عندي الروبوات، شوفوا هنايا، هنا عندي كاع هذه الجهة عندي كاع روبوات. هنا عندي هذو اللي ندخل فيهم الماكلة اللي تبقى زيادة. هذا اللي شريتهم تاع الاتاي تاع البارح راني درتهم في ال plat. هنايا كاع دواياتي، شوفوا شا عندي دواء البنات، دواء وفيتامينات. هذه لازم ندير لها قاعدة ونخملها. هذه ندير لها قاعدة ونخملها البنات. زيدوا هذه لا، عندي غير صوالح اللي نسحقهم. صاي عندي الماشينه تاع الشوا هذيك اللي ليها الفوق، عندي هادو تاع الفطور ياكلوهم الصباح بناتي مع الصباح. عندي هنايا داك نشوف شان طيب ولا شان نرمي. صاي ما عنديش بزاف الصوالح في الكوزينة. منظمة عارف كيف ربي يخليك. والله اليوم حتى حاجة ما خليتها اللي تجي في طريقي. ولقيتي دار في النرويج ما لقيتش، بصح ان شاء الله بربي نلقى، بصح غادي نرحل. صاي ما بقاليش بزاف نخرج منها، ما بقاليش بزاف ونخرج من هذه السكنة اختي. لازم لي نخرج منها. قالت لك كارو راهي بان من عيني كنتي تبكي. والله لا كنت نبكي على ظهري، والله لا كنت نبكي على ظهري. باش نقول لك ما بكيتش، oui بكيت اختي ما نكذبش عليك، بصح بكيت على ظهري والله العظيم. اخيرا قلت ربي عطاني راجل يفهمني ونفهمه وجايين للحياة واللي ما عشتهاش نعيشها معاه. قال لي ربي قال رضاك تعيشي la belle vie. معليش البنات، هذا واش كاتب رب العالمين. راني المهم راني نقيت كامل دياري اليوم، خملت كاع واش نرمي. بقى لي الصبابيط تاع الشتا تاع البنات، خليك من هذا الشهر خاطرش علاه غادي يجيهم صغار العام الجاي الصبابيط تاع الشتا، les bottes تاع بناتي. يريد كرعيها حرشين تقطعهم بالخر، بصح جنة تستحفظ. ما عنديش bébé صغير من جنة كنت دسيت الصبابط، الله غالب. غادي نديرهم ان شاء الله بربي في sachet تاع زنزونه، ونديهم ثاني نحطهم في الصليب الاحمر، هذاك الهلال الاحمر ولا الصليب الاحمر مش راكي يقولوا له. هيا صاي تبقى لي غير الكوزينة. الكوزينة اليوم نسهر عليها، باك نشوف اي حاجة ما نسحقهاش نروح نديرها في ديك الكرتونه. نهار الثلاثاء نقيس كلش، ايوا بعد كي نجيب الكراطين باش نعمر. معليش البنات، هذا واش كتب لي ربي. انسان كان داخل معايا بالحيله من نهار الاول وانا ما كنتش فايقه، انا كنت دايرة النية صايمين راك مني ليك، علاه نقرا فيك، علاش نقرا فيك الحيلة، راه مني ليك ومتفاهمين يا ولد الناس. انت دراهمك دسهم وانا دراهمي نبنو بيهم. قال لي واه. من بعد كي لحق الصيف خويا تا ما بقاش بزاف ونخرج منها، كمل في الكوزينة. قال لك راني قارع عليك انت تلقاي ال maçon انت تخلصي. المهم هما لو البارح بداو يهدموا في الكوزينة ويبنوا، بصح هو غادي يربح دراهمه في البيعة تاع الكوزينة فقط، ماهوش باغي يخرج من السكنة كيما شرا امه، راه باغي يربح دراهمات. هدرت معاه اليوم قلت له صح من رانا باغيين نطلقوا كل واحد يشوف طريقه، على راك خدمتي الكوزينة. قال لي انت امك تبيعي تربحي الزيادة تاع التواليت اللي خدمتيها. قال لي انا ماني رابح والو. وقلت له باللي لقيت قلت له غادي تركب الكوزينة جديدة. قال لي لا، قال لي راني لقيت كوزينه قديمة شريتها وغادي نرجع تاع ايكيا، يركب غير واحد الكوزينة قديمة تاع ايكيا. والله العظيم البنات ماني نزيد عليكم، ومن حقي نروح نشوف الدار، ما غاديش يمنعني، وغادي نروح وغادي نصور لكم. الكوزينة الجديدة تاع ايكيا، هذاك ال plan تاع ايكيا رجعها والله العلي العظيم يا البنات، وراس بنياتي اللي راهم راقدات. قلت لكم انا كي نحلف ببناتي مانيش نكذب. الكوزينة الجديدة تاع ايكيا رجعها، راح شرا وحده رخيصة لقاها في الفيسبوك وغادي يركبها، غادي يبدل غير الارض يبدل البلافوات. خلعت لي قاعد دايرت لها هكا في الكاميرا، قلت لها راك تمسخر بيا. لا قلت له انت باغي دير لي surprise، قال لي مكاش surprise. وراها لي هكا دورها لي، جايبينها حاطينها برا، ما هي لا فيها لا ولا والو، قالعينها من كاش دار وجايبها بيركبها في هذيك الدار. صدمت. صدمت البنات، صدمة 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 قوية. قالت لك من النهار الاول باين خداعة، ما يبانش اختي والله. كنت تشوفي الكلام المعسل ما يبانوش اختي، ما يبانوش من النهار الاول. العشرة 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 هي فتاشه، العشرة هي اللي تجبد اختي. والله العلي العظيم يا اختي لا رجع الكوزينة اللي شريناها جديدة، والله العلي العظيم. وجاب كوزينه مستعملة غادي يدمر بيها باش يربح سومه شوية في الحق الكوزينة اللي بدلها. ما لقيت ما نقول عليها، نط قاعد تخمل في الدار. الخلعة هذه خلتني نخمل الدار. لا لا شوفوا، مش باغية نكره كلام بعيد عليا، بصح قصتنا راه فيها طرف ثالث. والله العلي العظيم قصتنا راه فيها طرف ثالث اختي. معليش خاطرش نسيبهم راه قاعدين يشكم شكم شكم. نقل لك بسم الله الرحمن الرحيم، نقل الكلام نقل، اوعى تنسى حرف، اوعى تنسى حرف، نقل الكلام بالمزبوط، اياك ان تنسى حرفا. قالت لك المرة الجاية وانا حاضر روحي لعرسك حتى واحد، راكي طهرتي بالزايد يا اختي. خليني مع راسي وقت، والله العلي العظيم خليني مع راسي وقت. كي نرفد راسي هذاك الوقت يبان، يا نديه يا ما نديهش، يا نبدل، يا نروح نسكن في دبي، يا ما تحسيش كاع ربي شراه كاتب لي. هذا واش صرا البنات اليوم، كان الكلام النهائي وكان قال ما راحش يكون تواصل بيناتنا. ايه يا اسحاق ما غاديش يكون تواصل بيناتنا. ايه الدنيا بتكلب، الدنيا بتكلب. معليش نروح للنرويج ندبر كاش دار ندخل فيها راسي انا وبنياتي، ويا دار ما دخلك شر. قالت لك هنيتي منه المكرش اختي، الكرش ربها غير عندي. روحوا تشوفوا اللايفات نهار اللي تعرفت عليه العام اللي فات ووريتها لكم في اللايفات. فتاة تاع دواره ما كانتش عندها الكرش، رباها غير كي دخل عندي عاش. الماكلة باطل، الرقاد باطل، التدواش باطل، كلش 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 باطل. وانا راني دايرة في بالي راهي لمت في الدراهم باش نبنوا الفيلا. ها دخل جانفي ما دار والو، دخل فيفري ما دار والو، ديسمبر. وانا قلت ثاني في ديسمبر راك يبدا كوزينه ولا يبدا ال chambre ولا يبدا يبني السقيفه برا ولا ما كان والو. وانا نقول معليش، راه باغي يلمد دراهم صحيحه. انا راني دايرة في بالي راه باغي يلمد la somme شابه، قلت ما نقلقهش. حتى كي دخلنا في افريل، يا السيد وين تبني الكوزينه؟ قال لي لا، انا نبني الكوزينه، انت اللي تبنيها. قلت له قول لي من هكا ومن هكا من النهار الاول. قالت لك خرجت فيك الحنة الشريفه. والله لا خرجت فيا الحنة الشريفة، قسما بالله العظيم، لا الحنة اللي درتها لا خرجت فيها. مزية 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 ما كملتش معاها الفيلا. كون خرجني صحراء. تحسيش كاع القانون اللي يديره لي من تحت لتحت، نسقمها ونبنيها ونكبرها، وبالتالي يجيب الساهل ويضرب معايا النص. مزية كي من هكا النص، النص تاع الشيء اللي غادي ندوه. اختي والله الحنة اللي ربطتها لا خرجت فيه. هادو غادي نخمرهم البنات، غادي من غد نهار 3 غادي نبدا نجيب الكراطين ان شاء الله بربي، ونبدا صاي نخمر في قشي. انا اصلا ما عندي، انا اصلا شراه مقعدني هنا، حتى حاجة ما يمقعدتني هنا، ما عندي حتى حاجة نديرها في السوق. ان شاء الله بربي نهار 3 صاي نبدا نجيب في الكراطين باش نلم قشي. قالت لك زعما غير انت صح هو غلط، بصح انت ما كيش قليله. لا لا اختي، انا من نهار الاول راني متفاهمه معاه. يا ولد الناس، يا ولد الناس، انا دراهمي ناكلوهم هنا في داري، بصح دراهمك انت اللي بني بهم الفيلا. قال لي متفاهمين، رانا متفاهمين. قال لي راه متفاهمين. الشهر الاول جاني الكرا وجاني الماء وجاني l'électricité وجاني الانترنت، منين داك يشري الماكلة. ما نكذبش عليكم وما نكذبش عليه، قعدت نقرا انا خلصت. ما نقول صاير متفق معايا. الشهر الزواج تجي الفاتورة في سمين، عاود نخلص. الشهر الثالث حتى قفلت عام عام وانا نخلص هنا كلش. يا راجل وين راهم دراهمك باش تبني الكوزينة؟ قال لك لا انت اللي تبني. قلت لها صح هذاك انا اللي نبني. لبت كارتك خرجوا ليا. لا لا واعر واعر واعرين، كي هو كي اللي معاه واعرين واعرين. ما هم ساهلين. هي ماهيش باغية تطلق ولدها من قدامها ثما، وانا مانيش باغية نسكن ثما، وزاد الكوزينة ما بناهاش وتلقات عليه. واعرين واعرين اختي واعرين. قلت لك علاه ما بغاش يكون بيناتكم التواصل. تاعش التواصل اختي، ها تاعش التواصل يكون بيناتنا. مع اصلا هادو اليامات كاع ما حكيناش، ما عندي حتى تواصل معاها اختي. حتى هادو اليامات اللي ما كناش نحكو فيهم ما كناش نحكو فيهم اختي، ما كانش حاجة اللي تنحكى، والله ما كان حاجة اللي تنحكى اختي. انا جايحه، انا كنت درت معاه عقد عند ال notaire، انا كنت درت معاه عقد عند ال notaire، كنت رحت عند ال notaire ودرت عقد باللي انا ناكل دراهمي وانت دراهمك تبني بيهم. بصح انا ما بغيتش نخسر معاه، كيفاش متزوجين وجدد ونروح ندير له عقد عند ال notaire، شي يقولوا دارهم وش تقول امه. انا هذه الغلطة اللي ما سنيتش عليها، معليش ربي واش كاتبه لي يكون من نصيبي. المهم والله العظيم قعدت نخمم في القصة، قلت يا ربي هذا انسان بعثه لي في ال moment تاع راجلي الاول خرج من الدار، كون هبلت هذاك الوقت. شتو كي طلقت معاكم كي وليت دايرة نقصت حالتي حاله، دائما نفكر في ال live، دائما دمعتي على خدي. هذا الانسان ربي رزقني في حياتي فترة وخرج منها، ما حبنيش نبقى وحدي كي خرج عليا توم من الدار فقط. خيره في غيره. والله انا كي من هكا انا قريتها البنات، ربي ما بغانيش نقعد موراتهم نتعذب وحدي هنايا، ولا ندخل في dépression، ولا نآذي روحي، ولا تحسيش كاع. جاب لي اسحاق في طريقي، الحمد لله يا ربي.